ارتبط اسم عصير الليمون بنزلات البرد كونه يخفف من أعراضها لغناه بفيتامين سي، ولكن يبدو أن للليمون فوائد علاجية جمالية. فالليمون يعتبر معالجا لحب الشباب والرؤوس السوداء، فخصائص الليمون المضاد للجراثيم والفطريات وكذلك حمض الستريك تجعل منه بديلا طبيعيا لعلاج حب الشباب وندوبه، عن طريق فرك جميع أنحاء الوجه به لمدة 10 دقائق ومن ثم الغسل جيدا بالماء. فائدة ثانية للليمون تتمثل بفعاليته في تبييض الأسنان، عن طريق خلط عصير الليمون مع بيكربونات الصودا وفرك الأسنان بهذه الخلطة مدة لا تزيد عن دقيقة واحدة، بسبب قوة الأحماض الكافية للوصول إلى مينا الأسنان. وبالنسبة لأصحاب البشرة الدهنية فيمكن التخلص من لمعان الوجه الناتج عن زيادة إفراز الزيوت بمسح الوجه بالقطن المحمل بقليل من عصير الليمون. أما الأظافر فثبت أن الليمون يقوي الأظافر الضعيفة والهشة ويبيض الأظافر الصفراء، وينصح باستخدام زيت الزيتون وعصير الليمون معا. كما أن عصير الليمون يهدئ فروة الرأس الحساسة والجافة ويعالج القشرة، فينصح بوضع خليط من عصير الليمون وزيت جوز الهند وزيت الزيتون والعسل على فروة الرأس، فهو الحل البسيط للمشكلة. وإذا كنت غير متأكد من محتوى مستحضرات غسول الوجه فيمكنك استخدام خليط من عصير الليمون واللبن الزبادي ونوع من الزيوت العطرية كاللافندر أو البابونج، وتدليك الوجه بها لإزالة الأوساخ والبكتيريا وترطيب بشرتك في الوقت نفسه. رشا خياط، العربية.